من بعد ما ساليت في البيع نتاع الادوات المدرسيه، تاحت لي الفرصة انني نمشي نساهم في تبرعات لضحايا الزلزال. داكشي علاش جمعت داكشي اللي بقى ليا من الادوات المدرسيه. وختامها مسك. صافي سالينا، شوف راه سالاو جماعه، الله يدير الخير. وشديت الطريق. فين غادي؟ غادي عند الدراري اللي راهم كيتسناوني باش نسرجيو داكشي اللي بغينا نديو لتارودانت. وما نساوش اهم حاجة وهو هذا القطار الجامد. هنايا كنركبوا في ال transport فرحانين وما خصنا حتى خير، ما كانش يسحبت لينا غادي ندوزو هاد الشيء كامل. كنعسو وكنفيقو وكنلقاو الطريق مازال طويل. واخيب plan هو فين كتشوف ال transport حاصل بينا وسط الجبال، ما قد لا يزيد ولا يرجع. واخيرا بعد واحد 12 ساعة قدرنا نوصلوا للدوار، ارتاحينا واحد شوية ومن بعد راك الخدمة. بقيت انا في دوار اساكا، اساكا بالضبط اقليم تارودانت. كنحاولوا نفرقوا هذوك التبرعات اللي جبنا. صراحة واحد الجو اللي راه ما يمكنش قسما بالله. دابا غندير واحد ال animation مع الاخ صلاح. طاسك شنو غنقولوا ليها؟ bye bye. ربحوا معنا في الجائزة، شنو ربحتوا؟ يلا bon courage tout le monde. oui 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 صفقوا عليا. شكرا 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 شكرا، صفقوا عليا.